مساء الخير، مساء السعادة على عيونكم يا أحلى متابعين. شلونكم؟ شو أخباركم؟ إن شاء الله بخير. وانتم تشاهدون فيديو اليوم، رجعت لكم فيديو جديد. فيديو اليوم متنوع حبايب قلبي. ما ننسى الصلاة على النبي، اللهم صل على محمد وآل محمد. هنا طريقة الكليتشة بس ما من يعني بالتفصيل حبايب قلبي. هنا بيت أخويا وبيت أهلي سووا كليتشة، فصورت لكم مقتطفات حبايب قلبي. إذا تحبون الطريقة إن شاء الله أنا هم راح أنزل لكم فيديو من أسوي كليتشة مالت البيت مالتي، هم إن شاء الله أنزل لكم الطريقة كاملة. وأنا هم منزلت لكم سابقا أكثر من طريقة، طريقة الكليتشة حبايب قلبي. هنا سووا أم التمر وأم الحلقوم وأم الجوز بيت أخويا. حبايب قلبي اعذروني مقتطفات صورت لكم، لأن تعرفون الكليتشة شوية تعب فما قدرت أصور لكم من البداية حبايب قلبي. وإن شاء الله أنزل لكم بيه فيديو كامل بطريقتي الكليتشة بطريقة البيت مالتي. وهنا مثل ما وضحتكم حبايب قلبي اعذروني هذا التصوير مو تصويري، إذا تشوفونه مو واضح حبايب قلبي. وهنا سووا قصة البقلاوة والتمر والحلقوم، وأم الجوز هم سووها بالقوالب، جوز نرجيلة حبايب قلبي مثل ما واضح عندكم. وهنا بدوا يشوون بيها. هنا جاي الوطني، احنا نستخدم التنور الكهربائي اللي نخبز بيه، نشوي بيه الكليتشة أو أي شغلة، أسهل وما شاء الله بسرعة يستوي الشي بيه. وهنا هاي شكلها النهائي حبايب قلبي، هاي كليتشة بيت أخويا. هنا الحلقوم جابوه ألوان وكلش طعمه طيب، انت طعم كلش طيب للكليتشة. بس صراحة أنا ما تعجبني كليتشة أم التمر، من العفو أم الحلقوم من تبرد تصير ما طيبة. وهنا هاي الكمية، مثل ما وضحتكم. هنا هاي كليتشة بيت أهلي. هنا شاركتكم مقتطفات كليتشة أهلي وكليتشة بيت أخويا. فهاي الكمية بيت كليتشة البيت أهلي حبايب قلبي. خدت لكم مقتطفات، فاعذروني حبايب قلبي ما قدرت أصور لكم أكثر، شوي ما شاء الله بيت مليان وأطفال وهاي، فما خذت راحتي بالتصوير، مو مثل بيتي أقدر أصور لكم وبراحتي. وما شاء الله هاي الكمية توها كلش طيبة طلعت الكليتشة. طريقتهم تختلف عن طريقتي، فبيت عن بيت تختلف طريقة الكليتشة حبايب قلبي. وانتظروا إن شاء الله مني فيديو أنزلكم طريقة الكليتشة بالكامل إن شاء الله قبل العيد بكم يوم أنزلكم إياها. وهنا سووا بقصم بيت أهلي، هنا مرت ابن أخويا حتسوي أول ما بدت خبطة اللبن، أول روبة أول خاطر حسب التسميات، وضافت الشكر وفانيلا وهاي أمونيا وزيت، وتبدي تخلط بيهم الماء يذوب الشكر مثل ما واضحتكم حبايب قلبي، وتنزل الطحين بالتدريج. اعذروني حبايب قلبي. وهاي الكمية ما شاء الله كمية كلش هواية يسوون بيت أهلي. وهنا الله يحفظها الوالدة قاعدة تقص ورقة زبدة. وهنا بدت ما شاء الله يخلون بالتنور، لأن هو على الكهرباء يشوون أهلي، فمن يجي الوطني قبل يبدون يشتغلون وواصل يشوون حبايب قلبي. وهنا استوت هاي الكمية حبايب قلبي، هنا يشوون ويشتغلون بنفس الوقت حتى يسوونها واصل كامل. وهاي الكمية ما شاء الله خير وبركة، وما شاء الله سووا كلش سووا كمية كثير أهلي سووا بقصم وكليتشة. أهلي يروحون بالعيد على قبر أخوي الله يرحمه، فهناك يخلون يم القبر، فيعني الأطفال تجي تقول الله يرحمه عادي يوزعون، يشيلون شغليات وبقصم وكليتشة وعصير يوزعون يم أخوي الله يرحمه. فعاد أمي تسوي كلش كمية هواية، وما شاء الله بيت أهلي بيت كبير، العالم قرايبنا وهاي كلهم يجون بالعيد على أهلي، فعاد يسوون كلش كمية هواية. فالمقادير ما قدرت أعرف إيش قد، هيجي على البركة يعني أمي تسوي، فاعذروني حبايب قلبي. وأنا منزلتكم طريقة البقصم حبايب قلبي. أنا يعني إحنا يعني بلهجتنا نقول بقصم وأنتم تقولون كعك أبو السمسم، فاللهجة عن لهجة تختلف حبايب قلبي. فيعني هذا شو نقول احنا نسميه يعني بقصم أو كعك أبو السمسم حسب التسميات حبايب قلبي. وهاي الكمية ما شاء الله خير وبركة، وبعد النوب يسوون يعني بنخلصوا، فما شاء الله يعني كلش كمية هواية سووا. وطريقة هذا الكعك أبو السمسم كلش طيب، أنصحكم تجربونه. أنا منزلة يعني بي فيديو لو فيديوين، إذا تحبون الطريقة فوتوا على القناة وتلقون الفيديو كعك أبو السمسم أو بقصم أبو السمسم حسب التسميات حبايب قلبي. وهنا جيتكم فيديو يعني هنا رحنا على حديقة الشعب. من حديقة الشعب يعني مفتوح باب على المدينة، مدينة الموصل الكبيرة يعني مدينة الألعاب. فدخلنا هنا ما شاء الله كلش يعني ألعاب وهاي شغلات يعني يبيعونهم بسطيات، فحبيت يعني أصور لكم إياهم. أخذت لكم مقتطفات حبايب قلبي. وهنا هاي الألعاب، وهنا كل شي يعني يبيعون حتى بتحبين يعني الموطة أو الحلويات، يعني يسوون شغلات هم يطبخون فحسب الرغبة اللي يحب. وهنا هاي الشغلات مع الأطفال يعني كلش أشكالهم حلوة على ألف هاي الحاجة والطبات. فحبايب قلبي إن شاء الله هذا الفيديو ما تملون منه، يكون خفيف عليكم حبايب قلبي. وهاي الورد ألوانهم كلش حلوة. يعني هاي بسطيات يعني صغيرة، يعني شلون يعني يستفادون منهم، يعني من تجي يعني العالم يعني على هذا المكان فيشترون الأطفال. شو تشتري يعني هيجي شغلات، يعني مناظرهم كلش حلوة، فأطفال تحب تشتري هيجي شغلات حبايب قلبي. وهذا رجعت مرت اللي صورت لكم الورد، اعذروني حبايب قلبي. الفيديو ما ترتب، يعني تعبت أسوي بيه وما ترتب حبايب قلبي. وهنا هاي الشامية والذرة، الذرة يعني يسلقونها. وهنا هاي شعرية البنات، أشكال يعني حلويات أشكال. وهنا هاي الألعاب، هنا الناس يعني هم عاد تلعب، فأخذت لكم من بعد لقطة لأن يعني خصوصية ما أقدر أصور. يلعبون يعني هنا بالألعاب ما شاء الله، ألعاب كلش حلوة، يعني اللي عنده جرعة يعني يلعب. حبايب قلبي إن شاء الله ما مليتوا من الفيديو، كان خفيف عليكم، وأتمنى يعني تشاهدوا الفيديو كامل للأخير حبايب قلبي، وإن شاء الله ما يصير عندكم ملل بالفيديو حبايب قلبي. أتمنى إذا أول مرة تشوفين قناتي بالصدفة اشتركي بيها، حتى كل ما أنزل فيديو جديد يجيك إشعار من عندي حبايب قلبي. حبايب قلبي انتظروني فيديوهات جديدة، راح أنزلكم فيديوهات وروتين تنظيف قبل العيد، انتظروا مني هاي الفيديوهات حبايب قلبي. إن شاء الله ما يصير عندكم ملل بالفيديو حبايب قلبي، أنا قاعدة أنوع لكم بالفيديوهات حتى ما يصير عندكم ملل. إن شاء الله ما تملون من الفيديو وتتابعوا لي للأخير وتشاهدونه يعني كامل حبايب قلبي، واكتبوا لنا تعليقات حلوة، اكتبوا لي كلام حلو يعني. وهنا هذا المنظر كلش حلو، هم حبيت أصور لكم إياه. هاي النافورة كلش حلوة، هاي كلها يعني هاي الشغلات بداخل المدينة، مدينة الألعاب داخل الموصل حبايب قلبي. حبيت يعني أصور لكم إياهم، المنظر كلش حلو حبايب قلبي، ألوانهم يعني كلش حلوة هيجي، يعني وردي فاتح وردي عامق يعني النشرة، فكلش حلو. واللون الأخضر أتوقع أزرق، فألوان كلش حلوة. وهنا بدوا يطقون تناوير أو طقيق، فما واضح لكم بالفيديو، حبيت يعني أوضح لكم ما وضح حبايب قلبي. وهنا هذا المكان بداخل حديقة الشعب، المكان هم كلش حلو، يعني عوائل تجي هنا يعني تتنزه وشوية تنفه عن نفسها فيغيرون جو. هنا المكان هم كلش حلو حبايب قلبي. هنا بصادفت يوم جمعة، كان يعني صادفت بوقتها مطر العصر، شوية الناس يعني خايفة ما طلعت يعني، ما شاء الله المكان كلش حلو. حبايب قلبي وصلنا لنهاية الفيديو، إذا عجبكم هذا الفيديو لا تنسوا اللايك واشتراك فضلا وليس أمرا. مع السلامة، إن شاء الله أشوفكم بفيديو.